جبنا كرشة كده وقطعناها وغسلناها كويس، ملح وليمون ونقعناها، وبعد كده صفيناها وشطفناها اكتر من مرة. بعد كده هنروح جايبين الحلة اللي هنعمل فيها الكرشة وهنحطها على النار عشان خاطر تسخن، ونسيبها تسخن كويس قوي بدون اي اضافات. كده بنشوف درجة السخونية بتاعت الحلة، لسه لها شوية. بسم الله الرحمن الرحيم. سامعين الصوت ده؟ لازم تعمل اللي هو الصوت ده كده، صوت اللي هو الصدمة بتاعت الكرشة لما تنزل. هنحط بقى كل الكمية بتاعتنا. وهنسيبها عشان خاطر تنزل المية بتاعتها. المية دي أول ما تنزل هندلقها. بصوا كده نزلت مية، هناخد المية دي ونصفيها، ونصفي الكرشة دي من المية اللي فيها وهندلقها. اهو كده صفيناها، وهرجعها تاني برضه عشان ايه تنزل المية بتاعتها مرة تاني. اهو وصلنا الشكل ده، ان احنا خلاص فضينا المية، صفينا المية ما بقاش فيها مية خالص. هنبتدي بعد كده ننزل بالتوابل بتاعتنا، حبهان ورق لوري وفلفل اسمر وكزبرة، وهنحط معلقة بهارات لحمة، دي مع بهارات لحمة، وهننزل بمعلقة سمنة بلدي، ونقلب بقى ونسيبها تاخد وتدي مع نفسها. لما بدأت بقى ريحة البهارات تطلع، هنبتدي احنا كده مقطعين حوالي 3 بصلات، هنبدأ ننزل بيهم. ونغطي عليهم. هننزل بعد شوية كده بمعلقتين توم مفرومين، هنقلب كده برضو. نبتدي نقلب كده، وكل ما احس ان هي يعني مش بتنشف شويه اروح ايه حاطه معلقتين ميه او ربع فنجان يعني ميه سخنه، لازم تكون سخنه. اكننا بنعمل كباب حله. بس ونغطي عليها تاني كده. لما تبتدي تدخل في السوا وبقيت لنا اللون ده كده، هنبتدي نجيب الطماطم
ونضيف حمص الطبيخ مسلقين طبعا. لسه احنا محطيناش ملح للكرش، مش هنحط دلوقتي، هنسيبها تاخد وتدي مع نفسها. هنا مادام ضفنا الصلصة هننزل بمعلقة السكر عشان تعادل الحموضة، وهنقلب برضه كل المكونات ونغطي عليها. وادي الشكل النهائي وبألف هنا وشفا. وادي الشكل النهائي وبألف هنا وشفا.